Assalamu alaikum, bonjour les amis, bonjour les abonnés, bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. Comme la vidéo Talium. On va un petit peu à le. On va faire un topo un petit peu à le. الجماعة هذوك تاع كيما يعيطوا لهم في المروك يعيطوا لهم العياشة المخنزية هذوك راكم تعرفوهم qui est un groupe bien défini. Les messages que j'adresse dans mes vidéos sont destinés à هاد الناس والناس اللي تبعوهم واللي يكتبوا لهم les messages haineux, c'est-à-dire une très petite partie des Marocains. هذه ماشي من باب يعني l'audimat ولا الخوف ولا حاجة واحدة أخرى، يعني حقيقة هذه حقيقة parce que les millions d'autres Marocains يكون عندنا des divergences ولا ما عندناش des divergences معاهم، c'est des gens عايشين كيما حنا، يعني حشيشه طالبه معيشه يفاغا لوغز اوكيباسيون. قلتها لكم شحال من مره، الناس لا هي واحد لا هي في خدمته، واحد في تجارته، واحد مع المشاكل تاعو، يعني s'occupe pas de ce sujet. كاين des fois des divergences، تلقاو des divergences dans des positions ou là dans des façons ou là des points de vue. هذه سي tout à fait normal، تلقاوها في كل الشعوب. نعطيكم مثال، مثلا تاخذ الشعب الالماني والشعب الهولندي باغ اكزومبل، عندهم دي كونفيرجونس، يعني دي بوين كومان متفاهمين عليهم، وعندهم دي ديفيرجونس. تاخذ لي فرونسي ولي اسبانيول كيف عندهم نقاط متفاهمين فيهم ونقاط الشعب، يعني نحكي الشعب ماشي حكومه ولا. كاين دي شوز، هاد لي شوز سون دو à la culture locale, sont dus au parcours personnel, sont dus au type de gouvernance اللي كان في بلادك. اسكو بلادك مملكه ولا بلادك ريبوبليك، يعني que ça soit مملكه الممالك تاعنا راكم تعرفوهم dans le monde musulman c'est des monarchies pourries، ما نكذبوش على روحنا، ولا الجمهوريات في le monde musulman c'est des républiques pourries، c'est-à-dire les deux systèmes sont pourris. احنا عندنا malheureusement احنا ما نجحنا لا في ممالك وما نجحناش في الجمهوريات، c'est-à-dire tout est basé sur des les fondamentaux, les fondements les républiques كيفاش طلعوا déjà بالمساعدة تاع quelques puissances étrangères، هما اللي بلاصاونا الحكام هذوما، que ça soit الممالك ولا لي موناركا. c'est-à-dire ديروا مليح في بالكم، كاين الناس يقولوا لي في المروك حنا وني لا دوبي 1000 ans، ما كاش منها هذه، ما كاش منها. وعلاه ما كاش منها؟ باسكو ما يرضاوش عليك القوى الأجنبية يكسروا لك هذيك لا مونارشي لو كان يمروك في حاجة واحدة أخرى. راه يبان لك اون ريبوبليك ولا تقسمت ولا فاساوار، سادير باش يرضاو عليك، باش ترضاو عليك لي زوروبيان، يرضاو عليك الامريكان، يرضاو عليك الصهاينة، هذه القوة الأجنبية يخصك تكون اكي على لور كوز، تكون اكي على لور كوز، ما تكونش اكي على لور كوز يديروا كلش باش يكسروك. لي ريبوبليك سي لا ميم شوز، سيتادير لا ميم شوز. انا راني نعطي لكم ان بوين ديكيليبر، ان بوين ديكيليبر مالوروزمون حقيقي، هذا حقيقي نحبوا ولا نكرهوا. شوفوا لنا اون ريبوبليك في لو موند مسلمون اللي راهي واقفه على رجليها حقيقه وتسير منا، ابار هذوك تاع لازي دو سود، يا دو تخوا كيما مملكه بروناي وحوايج من هذوك القبيل هذوك بون عندهم اون اوتر كولتور ثقافه. حنا سيدنا نهضروا اون غرو سي اون بو لو دير، يعني من افغانستان ولا باكستان حتى المروك تو تي بوري، يعني كلش بوري. هما لي زيترونجي من زمان، هذاك بلون قديم عنده 200 300 ans قديم. قال لك هاد الناس هادوما يديتيان دي ريشاس انورم، عندهم ان بوين استراتيجيك في لا بلانيت، ستادير لو كان تحلوا لا كارت دو موند تلقاونا كاريمون او سونتر دو موند. قال لك لازم نريبوهم من الانتيريور باش ما يديروناش كونكورونس ان دو سي جور. والمويا اللي لقاوه سي كو كانوا يثبتوا الملوك، كي يقدر يثبت ملك موجود ديجا يثبتوا، يعني لو ريكونفورت دون سا بوزيسيون باش يقعد داكور، باسكو عاطيلو دي غارونتي. ولا اذا لقاو هذاك لو تيريتوار كيما خدا استقلال ولا حاجه من هذا القبيل، ولا بلاد كتقسمت، واش يدير؟ يجيب لك دي بسودو ريبوبليكان، جينيرالمون سي دي زونسيان اللي كانوا لابسين الكومبا ولا لابسين الكيبي، يحطهم لك لتما ويقول لك هادو من الحكام تاعك، ويديروا لك اون بسودو ريبوبليك وتطلع هكذا كلش معوج. لو موند مسلمون ولو موند ارابو مسلمون، سادير من المروك حتى الباكستان كلش توردو، كل حاجه توردو، رانا توس دون لا ميم اسيت، سادير ما تكذبوش على رواحكم وما نكذبوش على رواحنا. هذه النقطه هذه لازم نتفاهموا عليها دونتري دو جو.
داكور خاوتنا اللي ما راهوش متفاهم يبدل الفيديو يروح ايور. هذه حقيقه هذه باسكو لا سويت elle va être بالك un petit peu كيما يقول لك elle va être pire. دونك قصرنا هكذا. انا جي في دي فيديو قلت الناس يا بوكو دو جون كاين مام واحد الانسان كتب لي بعث لي ان ميساج دو موناس قال لي جو في دير طون ايدونتيتي ولا باسكو il habite dans mon secteur الانسان هذايا ونعرفو. ابخي كتبت له انا شخصيا قلت له ونعاود زين نقولها له اذا يسمع لا فيديو هذه باش يعرف ما بوزيسيون. قلت له انا ما نخاف لا منكم لا من مخنزيه ما نخاف لا من حتى انسان حتى بشر بالاخص هنا في اوروبا. داكوغ هنا وين راني ما نخاف من حتى انسان ستادير اللي ما عجبوش الحال ولا عنده كلمه يهضرها يجي عندي انا وحدي. داكوغ ماشي كيما قال لي هو قال لي جو في تونفوي دي يعني او بلوريال ناس ماشي قال راني جاي لا بروشين فوا كو جو تو فوا جو في فينير تو فوا ونقصروا يا نكملوها يا نهضروا يعني ان دي دو بالك جو لوغي تيري مون شوف قال لي نبعث لك غاشي تسمى ديك سي تو افي نورمال يكون انسان وحده تبعث له انت 5 عباد ولا 10 عباد ما راني شرومبو انايا جو بوري با كيما يقول لكم me défendre quoi qu'il y aura des dégâts de part et d'autre بصح جو بوري با me défendre. هذيك قضيه واحده اخرى. ابخي فوالا كتبت له قلت له انا مانيش خايف منكم قلت لكم à travers mes vidéos c'est-à-dire parce que voilà عندي مازال عندي العائله في البلاد وعلى بالكم le système تاعنا malheureusement يعني il peut leur faire des problèmes quoique ما عندهم aucun atout mais par rapport à moi مانيش حاب كيما يقول لكم je les implique dans mes décisions personnelles. عندي des décisions personnelles عندي une action que je mène personnellement شخصيا هذه في لاشين تاعي ما حبيتش ندخل العائله تاعي اللي دومونداو غيان دو تو اكوتي سا مارش. دوك انا الانسان هذايا اللي يكتب لي في لي موناس وتبعت منا تقدر تبعت الله يسهل عليك ولا حبيت ميم دير تصويرتي ولا مي ولكن هذيك حاجه واحده اخرى بيني وبينك. داكور جو لوي بيان اكسبليكي ا ترافير ما فيديو قلت له شوف لو موندر ميساج ا مون ايغار نعرف بلي نتايا كيما يقول لك نتعشى بك نفطر بك قبل ما تعشى بيا. هذه حطها مليح في بالك. دوك غير ما كان له لي موناس نو مارشو با سورتو بالاخص حنا معنا الجزائريين غير ما يشقاش على ريغور لو كان جا هضر معايا جونتيمون قال لي نتلاقى ولا مي بون لا باز تاع سون سوجي سيتي كوا هذا البنادم هذا سيتي كوا لا باز تاع سون سوجي زعما قال لي تو اريت الفتنه بين اخوان قال لي ولا زعما جو تو ديفولغ جو تونفوا دي جون. داكور اوكي هذا الفيلم هذا تاع فكرتني بلا اسمها لا كوزا نوسترا رانا في لا سيسيل هنايا. شوفوا يعني الانسان كي ما يلقاش كيفاش يارغومونتيك وعلى بالو واش راك تهضر حقيقه وصح وصافي مال يجبد لك باب الفتنه صديق دير الفتنه ما يلقاش دي باسكو انا لي زارغومون جو رامي سي با دي زارغومون مقالات مكتوبين بار لو موند مكتوبين بار لا بريس ماروكان ومقالات مكتوبين بصحف عالميه مقالات درت لكم دي فيديو مديورين بار دي تيليفزيون étrangères داكور دي تيليفزيون étrangères يعني حقائق وارقام كي الناس ما يلقاولكش يقول لك راك دير في الفتنه. دوك انا ندير في الفتنه انا جو في بريزونتي ما شان هاد الناس اللي يقول لك راك دير في الفتنه. انا هاكم تشوفوا عندي ابارامون في لاشين تاعنا هذه يا خوتي كاين 100 فيديو اي كالك جي با لو شيفر بريسي مي كاين 100 اي كالك لي فيديو اللي نهضر على المخانزيه جو ريبيت ماشي على لو بوبل ماروكان ونهضر على جماعه من العياشه هذوك تاع المخزن ولا لي ديسيزيون تاع الغوفرنمون ما جي با انكلو دودون لي 40 مليون ماروكان اللي ما عندنا معاهم حتى مشكل بور لا سامبل اونيك ريزون باسكو يل فاغ لوغ اوكيباسيون عايشين حياتهم ما لاهينش. انا شخصيا عندي شويه وقت جو في سو ترافاي سور يوتيوب الخوت الجزائريين بصح لا ماجوريتي تاع لي زالجيريان نو با لو طون ما عندهمش الوقت وما ماجوريتي دي ماروكان ما عندهمش الوقت كيما التوانسه كيف الناس عايشه في حياتها. داكور دوك انا دو ما شين عندي 100 فيديو وكلك لي فيديو اللي نهضر عليهم على المخنزيه سون استومبيا كوم تشوفوا الدرابو وعلى الدرابو باش بور كيما يقول لكم باش يعرفوا بلي سي ديستيني ا او. داكور j'utilise l'étendard marocain normalement j'aurais pas dû l'utiliser mais ça je suis obligé باش يفهموا درت لهم ان سامبول اون سامبوليك باش يفهموا اللي نهضر عليهم و جو بريسيز العياشه المخنزيه الجماعه تاع انترنت. داكور دونك كاين sur 100 chaînes et quelques عندي précisément 27 vidéos à peu près entre 25 et 27 وين نهضر على المروك sur 100 chaînes et quelques.
D'accord, sur son chaîne, sur 100 vidéos et quelques. C'est-à-dire, Anna dans ma chaîne, où je compte الناس هادو اللي راهم يقولوا لك دير الفتنه راكم تشوفوا ها بن صالح demande au peuple l'ouverture du dialogue. Gaïd Salah donnera-t-il le pouvoir aux civils? Gaïd Salah ou l'homme providence il اللي يفهموا الفرنسي. ها شوفوا نوريكم نعطيكم une conclusion. شوفوا خاوتي ها رشيد نكاز les contradictions de Gaïd Salah. C'est-à-dire, imaginez-vous sur ma chaîne, je traite de sujets majoritairement qui concernent Bladi. D'accord? Comme tu vois les vidéos part et d'autres. Les yahdrou ala al-Maroc, par exemple, il y a une Jama'a Hassan II. هادو pour كيف باش ندير لهم une symbolique visuelle باش يجيو يشوفوا هذيك la vidéo واش اللي تهضر عليها. Monsieur Gaïd Salah, le temps presse. À quand les vraies décisions? La nouvelle religion d'Al-Nekaz. Indéterminable feuilleton des élections, l'interminable feuilleton des élections algériennes. Comme tu vois. Comme Anadarko, l'Algérie, le contrat du siècle. Catastrophe écologique due à l'exploitation du pétrolière. La franc-maçonnerie, Indna. Comme tu vois. Qu'est-ce que nous avons dit les vidéos? Le ramadan à l'Europe ou la communauté algérienne. Importation de produits pétroliers, l'attribution des marchés d'exploitation de pétrole. Qu'est-ce que nous prépare Gaïd Salah? C'est-à-dire, comme vous vous rendez compte, on est sur ma chaîne, il y a de tout. On a le flaha, le tourisme, je critique, j'ai émis des critiques. La personne la plus puissante dans le Jazair. La plus puissante dans le Jazair. C'est-à-dire l'équivalent de Malik Takoum Dorka. Quand je vois des choses tordues, on peut les appeler les akit al-hirak, c'est-à-dire le plus gros morceau de l'Isaba de Bouteflika ou les oligarques comme Flabs. C'était inimaginable. Les personnes qui me comme Saïd Bouteflika, Tartag ou Toufiq, c'était inimaginable. Vous revenez quelques mois en arrière, c'est pas possible, tu te dis c'est impossible. C'est des acquis dus au Hirak. Gaïd Salah a emboîté le pas, il a fait le taf. Fi Houaj. Ou le Houaj, où je suis d'accord avec, comme le maintien à les 3B, comme comme son approche du dialogue, c'est-à-dire on dialoguer, ça قبل ما تجوا dialoguer وقصروا بيناتكم كيتفريوها رواحوا. على بالو بلي ما يفريوهاش. C'est-à-dire, il tape pas du poing sur la table. Même il connaît des شخصيا يقعد في الطابلة ويضرب sur point de la table. Maintenant, vous trouvez une solution. Ou là, on va passer dans un autre. Il menace. Il tape du poing sur la table. Voilà, le temps presse. Mais cache. Mais cache à khawti. Mais cache. Allez, dialogo. افريوها تشربكوها بيناتكم كي تتشربك نعطوا لكم الاخر لي مانوفر هادوما بوليتيسيان تاع الانسان اللي عينوه في لو بارلمون لو نوفو شيف دو بارلمون واش هاد الماسكاراد هاديه يعني واحد الحوايج كونت سا فا با جو لو دي لي بريزونيي بوليتيك سجناء الراي لي نوفو بريزونيي تاع الحراك هادوك 50 ولا 52 بيرسون اللي دخلوا الحبس النساء اللي عراوهم في برقي الضربه تاع الديبيو تاع الحراك يعني هاد لي شوز هادوما كون سا با جو لو دي انا شخصيا راني نقولها اترافير مي فيديو اسكو نروحو نشوفوا هاد الناس اللي قالوا لي انت راك دير في الفتنه نروحو نشوفوا دياسبوري عطيكم هاو دياسبوري رانا فلاشين تاعو راكم تشوفوا هنا خوتي هاي نديرولوش بوبليسيتي بزاف ها ريغارد لو تيتر ماروك الجيري نحمد الله ونشكره على النعمه دوك على دار الجير ولا زادنا حنا لداخل ها لو ماروك فو سو بوزيسيوني هادي بون دار دو سوجي زعما يهضر على الماروك entre la haine de soi et réveil civique Maroc-Algérie les oubliés intentionnels du Hicham Aboud ها المغرب الجزائر ما نعطوش خيرنا لغيرنا abondance des pastèques الفرق بين القمر الصناعي المغربي وهاك تشوف على بالكم شحال عنده 600 فيديو كيك 700 فيديو شوفوا بالك كاين 10 ولا 15 يهضروا على الماروك ميم في لي سوجي سوفت ميم لي سوجي سوفت شوفوا عنده
هاد الانسان هذا عنده 600 فيديو à peu près 680 pratiquement فيديو كو l'Algérie والدينيغرومون تاع الجزائر. ستاديو انا راني مبان معاه، وعلى ما تكتبولوش ميساج وعلى ما تقولولوش يا دياسبورا حبس الفتنه. نروحوا على الحيوانات. دوزيام سلمى طز، حاشاكم هذه سلمى طز. ها l'Algérie le cachir de saucisson devenu symbole de la révolution، c'est-à-dire la dérision. ها مواشيل سلمى داروا لايف كيف يضربوا في الجيري. Notre intégrité territoriale une valeur sacrée. Le Maroc Sahara live. هاكم تشوفوا واش دارت هنايا. ها شوفوا راكم تشوفوا هذه زعما بلي مروك هنا ارض مغربيه. المهم comment vous dire كاع essentiellement pareil عندها مئات الفيديوهات غير الجيري. داكور مواشيد حيوانات. ها ماك قايد صالح لو 3 بارو دونور لايف لو تيم لي انتريك دو l'Algérie. عنده شويه موسيقى. ومن بعد هنايا سارة ميم سوتيان لو سارة ميم لاغونيا كم تشوفوا هنايا. يعني خوتي comment vous dire يعني j'ai fait je vous fais une illustration باش تشوفوا يعني شكون ارباب الفتنه. هاكم تشوفوا هنايا احبابنا. شوفوا ها perd 60 millions chaque jour, 60 millions de dollars زعما. La planche à billets n'est pas une idée. واش دخلك لا بلونش à billets ولا on perd de l'argent؟ واش دخلك؟ زد زيد نوريكم. هادو هما الخنزيه اللي راني نحكي عليهم هنايا. داكور هادوم هنايا. ها هادوك تشوفوا هذا زد كيف Algérie, le déboire du Polisario, marocain fier de l'être. Embarquement pour يورينا في الفيري. حنا شوفوا هنايا زعما الدم du côté marocain qui coule. Est-ce qu'on est خاوا l'Algérie un petit partage pour mes frères. شغل ما عندناش لي بلاج حنا وما on n'a pas de toboggan في لي بيسين. ما فهمنا. شوفوا هنايا خيزو ماطيجا. شوفوا هنايا la fin des loubias pour le pot. Bon après sujet تاع ها راكم تشوفوا حبابنا. هذه يعني باش نوري لخوتي اي جون باس يعني من بلا ما ندخل لكم في لي فيديو تاع الاخرين باسكو كاينين ارمي قلت لكم دو مخنازيست حاشاكم. على ريغور هذا السوجي تاع البوليزايو لو retient à cœur. يعني الانسان يكون يشوفه براغماتيك ويخمم بعقله. il leur tient à cœur pour eux. قراوهم كما قراوهم في لي زيكول كما حنا قراونا سيغتان شوز. يقول لك l'intégrité territoriale والصحراء تاعنا. D'accord. À la rigueur, ils déroulent des vidéos dans ce sens. نتهضر على الصحراء وينددوا يقول لك على الجيري يعني سوتيان بوليزاريو وحنا جيرانكم على vous nous soutenez pas. شي من هذا القبيل صاغي سوف يا با بروبليم. دير هذه من حقك تهضر على حاجه اللي تخص بلادك ولا ارض بلادك وتندد يا با بروبليم. بصح دو لوت كوتي ما تهضر لي والو ما عندك aucune référence. C'est-à-dire, même soft ou légère, les mauvaises décisions, ce n'est pas normal. C'est-à-dire, tu me fais des vidéos. Comme tu vois, la dernière, par exemple, dans ma chaîne, doit-on passer à l'anglais au lieu du français? C'est-à-dire, arrête le hajat le mlah, السلبيات في هذا القرار والحاجات السلبية الحاجات اللي ماشي ملاح. نتوما وعلاه ما تنددوش تقولوا شي حوايج. تقولوا par exemple la reine pourquoi elle a disparu pendant des mois. وعلاه واحد فيهم ما دار فيديو يقول لك c'est pas normal. La reine ou le roi, le couple qui règne dans une nation qui est une monarchie, يعني l'intégrité du couple ou la consolidation du couple est très importante. C'est-à-dire symbole هذاك. وعلاه la reine disparaît دات ولادها وراحت. ما كاش مروكي من هاد الجماعه ابار كالكوزان احرار بارك الله فيهم داروا دي فيديو قال لك يعني زون يسي ديكريبتي لا شوز. وعلاه هي دياسبوري سلماطوس ما تهضروش ما تقولوش هذا المشكل. لو روا كي شرا دي بيان وشرا دي بيان في فرنسا وشرا دي بيان في بلجيكا 1 مليون قصور منها. وعلاه ما قلتو سي با نورمال. وعلاه واحد ما قالش سي با نورمال. بويغ كي ديتيان كاع لي غرو شانتيي دو ترافو بوبليك في المروك ما كاش اللي قال لك كومون كسا سفي يا كو بويغ. ما كاش كونكورونس واحده اخرى. ما كاش شركات واحده اخرين. ما يا با دوت سوسيتي اوروبيان كابابل دو فير سا. دونك حوايج من هذا القبيل يعني. وعلى ما تدخلوش في لو فون دي شوز فو ديكريبتي تجيبوا وثائق ديروا تحريات هكذا. ما كان لي لا بريس ماروكان ني هاد الجماعه هادوما كي يرمي يشطوا في انترنت
Par contre, de l'autre côté, هذاك diasporé, tous les jours يدير لنا مقالات المينيس فلان دخلوا الحبس، مينيس فلان انتردي سورتي دو تيريتوار. واش دخلكم انا واش نطلب منكم؟ حبيت تندد على الصحراء والانتيغريتي تيريتوريال، ندد اخويا، ندد. الله يسهل عليك، دير الاف الفيديوهات تنديدا و tu tiens ta position، tu dis بلي الجزائر ماشي كارها، هادي ماشي سامبوليك تاع اخوه كو ما تساندناش، وعلاه نومي دي باتون دون لي رو، سي نوتر تيريتوار. حوايج من هاد القبيل ندد، من حقك تندد، تا لو دروا d'avoir de tenir ta position comme les Algériens ou les Jazairiens عندهم الحق تشد ta position. ما نقدروش قلت لك لا انت لا انا نلعبوا في دون سو سونس. انت ما تقدرش تروح تطبطب عند الملك تقول له يا الملك سي بون اون فا نتنازلوا شويه باش فوالا بور تروفي اون سوليسيون مع الجيري، ولا انا نروح للغولف نطبطب، ولا نروح عند قايد صالح ولا قايد صالح نتنازلوا. اون بو ريان فيغ انا وانت، انا وانتايا يا انسان يا جاهل، وانا كشعب كشخص جزائري عندي اون شان يوتيوب اون بو ريان فيغ. نقللو في الفيد، سادير انت تطبل وانا نطبل، كما يقول لك طونك مول البيت راهو حاكم البندير ويطبل والناس قاعد تشطح، انت ما تقدر دير والو، انت توي اوبسيرفاتور، انا شوي اوبسيرفاتور. ميم سي يا دي شوز كي نو جان ولا حاجات حوايج حابين نهضروهم، تا الدوا لا بارول، بصح ما تقضيلوش، انت ما تقضي للملك وانا ما نقضي للقايد دو لوط كوتي ولا الانسان واحد اخر. ميم يجيو ناس واحد اخرين موراه، يجيو ناس واحد اخرين مور قايد صالح، يجي ان بريزيدون ان شاء الله، نروح نقول له الصحراء الغربيه يقول لي نو اون تيان نوت بوزيسيون، وخلي يشد دي بوزيسيون. هادو سي دي بوزيسيون ديبلوماتيك. مالوغوزمون الخدمه هادي لو كان دارت في الديبي لو بال دو سي لي بال دو سيمون تاع المشكل هذا قبل المسيره الخضراء وقبل ما لاغمي ماروكان تقتحم الصحراء. صدير لو كان قبل ما تصرى هذاك الشيء، قبل ما تصرى هذاك الشيء، حسن دار خدمه ديبلوماتيك داكور، باسكو الجيري ماشي هي اقتحمت، ما اقتحمتش، كانت في دون سون تيريتوار. اقتحم حسن دو اقتحم، خمم معاه غلك، ماشي الجيش الجزائري اقتحم، ما اقتحمش. من بعد جات المسانده للبوليزاريو اللي فينو بيان ابخي صدمت الارمي مسيره خضراء داعيه الشعب. يعني لا بخي كيما يقول لكم لي بيي فرونتالي اون ديبورفي لا ديرنيير مينوت، ما فهموا والو واش يديروا هادو بعد الشعب. دونك سا دير كوا، سا دير تيريو على الشعب سي وزاد دي زوم. هذا هو المشكل. دونك الخدمه الدبلوماتيك الوغ دو اتر فيت من قبل، سيتادير نهار اسبانيا ديكلارات كالكو موا ابخي باللي راح تروتيرا، لو كان دار دي نيغوسياسيون مع لي بيي ليميتروف كونسيرني، قال يا جماعه هاد الارض هادي تاريخ جونتيمون تاريخيا تاعنا ولا مانيش عارف انا، يجيب دي زارغيومون. قال لي يا خوتي انا فوالا جي بوزوان دو سو تيريتوار باسكو فيه الفوسفات ولا فيهم حوايج واحد اخرين، جي بوزوان انتم الله يبارك عندكم هادي وانا انت الله يبارك عندك هادي، انا جي بوزوان دو سو تيريتوار بور مون اكسبانسيون ولا باش نقوم ليكونومي تاع بلادي. سادير دي خدمات ديبلوماتيك، سي دي تيرجيفيراسيون. لو كان راحوا نشوفوا لي الجيريان لي بلو اون فا دير ماشي ماليابل، نقدروا نقولوا لي بلو اوفير او ديالوج، لو كان نلقاو حلول ومن بعد بومديني لوغي اكسبتي، ومن نو صدم ومن بعد قال لك تاعي ما تقدرش، تو نو بو با تكنيكمون فير دي شوز، ما تقدرش دير حوايج من هذا القبيل كيلكو سوا الحدود. تروح الملكه المكسيك، لو كان جاء نو مانسلونت قدامهم ولا نوت كولوني قرجت، الملكان ولا المكسيك يصدم، يوغا دي بروبليم، سي اوتوماتيك. تدنا بلاد كانت فيد ولا كانت سو جيستيون دان اوت بيي يعني كولونيزي، تخرج تبدل كولونيزاتو محتل بمحتل، تدير رديت روحك في بوزيسيون تاع محتل. لو كان دارت الخدمه ديبلوماتيك ما يصراش هذا المشكل. قعدوا لي ديسيني جايزين الحلول ما بانوش. فوالا نقدروا نقولوا سي ترو تار، سيتادير سي ترو تار مانتنون. اجيال من لي ديبلومات ماروكا والجيريا شادين لوغ بوزيسيون، ما تقدرش تهبط لي بوزيسيون، تو بو با، ما تقدر ما تطلبوش منا نديروا هاد لي فور، داكور سي با بوسيبل، وحنا ما نقدروش نطلبوا منكم نديروا هاد لي فور، على بالنا بلي ما ديروش. دوك مالوغوزمون ستاتيو كو راح تقعد هكذا. الجزائر ما كان لا تزيدوا ديروا، راكم تعيوا في روحكم في لي فيديو هذا قايد صالح ويضحك. ستاتيو كو الجزائر تساند البوليزاريو جوسكا لا ديرنيير غوت دو سون، هاني قلتها لكم، هذه يعني دخلوها مليح في بالكم. سي مالوغو مي سي كوم سا، وانتوما تقبضوا تقولوا بلي الصحراء تاعنا جوسكو ديني، سي مالوغو اي سي كوم سا. ما كاش مفاهمه، هذه نقطه لا يتفاهم عليها هاد الجيران. هذا هو لو بوين نوار برينسيبال، ما يقدروش يتفاهموا عليه. وعلاه قلت لكم كي يبدا ان بروبليم ديبلوماتيك لازم من قبل ما سا سونفونيم وقبل ما سا سانفيكت فالي لو غيرير. لازم لو كان عيطنا دي بارتي نوتر، لو كان جاو بلدان بالك على ليبوك
مانيش عارف دي بي اوروبيان خارج الملك لو كان دوموندينا قال فوالا نلقاو حل ندو بالك 50% 60%، الباقي نعطيوه لهاد واسمه كيما يقول لكم الصحراوه اللي حابين يديروا بلاد، باسكو قلت لكم اون بارتي دي الصحراوه فولات ماروكان، وكاين اون بارتي نو، هذه حقيقه كيف ماشي كذب. كاين صحراوه حابين بالحفا مع الملك، قال لك حنا اوني دي ماروكان. كاين صحراوه قال لك اوني با دي ماروكان، حنا صحراوه. دونك هاد الناس اللي كرازيوهم نو. دونك كل واحد يديفون سون بو دو غالي دو لوت كوتي وعنده دي بوزيسيون. ما نقدروش نلقاو حل هنا، هذه النقطه ما نلقاوش حل. سيتادير لو رابروشمون انتر لي دو بوبل يتنلقى في حلول اخرى، سيتادير دوطخ سوجي. على بالنا بلي هذه النقطه ما فيهاش سوليسيون، نقولها لكم يعني غير ما كان قللوا ديروا لي فيديو، ديروا الاف فيديو. نعاود بالك اذا كتب الله عام عامين دون 10 ans مازالني حي ومازالني ندير. جيسبر كو جاريفري با سو ستاد كيما دياسبوري à l'âge de la retraite رايح 70 مازالو يدير في لي فيديو تمنقل في انترنت. دونك on en reparlera إذا جات l'occasion إن شاء الله. Je ne sais pas si je vais continuer cette chaîne. مي نعاودو نكسرو نقول لكم بلي ما كاش حل، ما كان لا. أنا نكوبيها لكم تو سويت. ما كان حل لا من جهتكم لا من جهتنا. درك هذيك لي جون انتيليجون devraient faire un travail باش يلقاو حلول d'une possibilité de rapprochement dans d'autres domaines. ماشي الدومين تاع الصحراء. الصحراء سي مور، الصحراء سي فيني. لو كان صافي 40 ans اي كالكو كان بدينا نلقاو حلول، ما لقيناش حلول. خلينا الحاله درك لا غونغرين، لازم لا جومب هذيك تتكوبا. C'est-à-dire faut aller au clash. On ne le souhaite pas. ما راناش حيوانات كوميم، on le souhaite pas. داكور. الشعب المغربي والشعب الجزائري شعبنا. مانيش نهضر على المخنزيه ومانيش نهضر على المخزن ومانيش نهضر على العياشه هذوك. وحنا de notre côté pareil. C'est-à-dire الشعب le peuple profond, l'Algérie profonde, le Maroc profond. جيران وخوا، يا با بروبليم. هذه متفقين عليها. من بصح راكم تعرفوهم هذوك الناس المخنزيه العياشه والمخزن. كالكو ديسيزيونير في المخزن ما نقدروش نتفاهموا معاهم. سي با بوسيبل. كيما نتوما ما تقدروش تفاهموا فوز استيمي فو بوفي با فوز انتوندر افيك نو. هذه دوك هذاك النقطه تاع الصحراء ستاتيو كو تقعد هكذا معلقه. داكور. دوك تقدروا تهضروا انتيغريتي تيريتوريال، تقلل لي سلماتي قايد صالح ما يديهاش فيك كاع. داكور. ولو مخزن الحسن محمد سيس ما عندوش لا بوسيبيتي بوج ماتنون. il le sait très très bien. ما يقدرش يبوجي ماتنون، ما يقدرش يبوجي. يبوجي يقول لك جو في انفونيمي لي شوز. راهم لا ريكوندويت دو سارتان كونترا بين الجزائر والمروك يفون اتر سيني لا 2020 ولا ماشي سيني. دونك ما كاش راهي ستاتيكو. دونك النقطه هذه نحبسوا، ما نزيدش نزيد نطول على خوتي فيها. دوك الناس لم يقولوا لي بلي انت راك دير في الفتنه. انا قلت لكم سور ما شين جي بلوس دو 100 فيديو، عندي 25 à peu près jusqu'à 28 فيديو اللي تهضر على المروك، الباقي كاع نهضر على بلادي. ونهضر على بلادي جو بريسيز، نهضر على لي مونك، صديق الحوايج اللي ما تخدموش، وعلاه ما درناش توريز، وعلاه ما ديفلوبيناش الفلاحه، وعلاه قايد صالح il a pris cette position، وعلاه قايد صالح دار هاد البوزيسيون، وعلاه المينيستر الفلاني دار هاد الشيء وما دارش هاد الشيء. يعني جو كريتيك لو سيستيم تاع بلادي. نتوما لو سيستيم دو فوتر بيي vous le critiquez pas. هذه النقطه ديرونجيني انايا. ماشي دير لي اوزين وي لاندستري اوتوموبيل se consolide au Maroc كيما دار diaspora. Bon, il a illustré pour ses compatriotes يعني les chiffres دار لهم حوايج من هذا القبيل. انا قلتها لكم هذيك سي فوتر شوا استراتيجيك. نتوما رحتوا لاندستري اوتوموبيل، رحتوا الفلاحه والتوريزم، هذا شوا، هذايا خيار استراتيجي. كاين بلادات لو سوا استراتيجيك تاعهم تخدم السلاح و الجو سور لانفلونس باغ اكزومبل انرجيتيك كيما الروس. داكور. كاين بلاد كو توريزم تلقاهم تري بصح افون في التوريزم. كاين بلدان كيما قطر ومنا اللي عندهم فائض مالي كبير وعندهم احتياطي كبير وعندهم دي فون سوفران، ظلموا على الشركات الاوروبيه والامريكيه اون ماس، دخلوا في الاسهم، دخلوا بار تو. ما كان اوكين غروس سوسيتي من مانيش عارف انا من اكسون وروح ما تلقاش الخليجيين لداخل شراو. كل واحد اشوازي كومون اوتيليزي لارجون تاعو البوتونسيال تاع بلادو. حنايا قلت لكم عندنا بترول الحمد لله، عندنا انتاج وطني يكفينا في واحد المجالات. اون امبورت، عندنا دي كارونس اون امبورت وخلاص. كل واحد شوا من اوني با اوبليجي نديرو لوطوموبيل كيما نتوما ولا نروحو للتوريزم. كل واحد كيفاش. هادو خيارات استراتيجيه. بالك غدوه تجي دوله واحده اخرى يقول لك تجي حكومه واحده اخرى تقول لك نو اون فا فير ان براكي دو لوت كوتي ماتنون نروحو
je ne sais pas, les champs à l'uranium, le producteur d'uranium, on va renforcer les mines d'or au sud, doubler ou tripler notre production d'or, باش نقصوا هذه وبالك نديفلوبوا فلاحه بالك يقول لك نديفلوبوا جو سي با لاندستري مانيش عارف انا تاع لي تيليكومونيكاسيون كل بلاد واش عندها داكور باسكو رانا عالم ثالث حنايا c'est-à-dire نركبوا لي فاغ مش احنا سي با نو كي كريون لي فاغ ماشي نتايا نتوما المراكا ولا حنا الجزائريين نكريو لا فاغ تاع اللونسمون تاع ان دومين نو ما ديروا بوبليكاسيون في الجامعات والجامعات تاعكم مش مكلاسيين وحنا ما نديروا بوبليكاسيون والجامعات ماشي مكلاسيين عندكم دي كارونس غراف عندنا دي كارونس غراف عندكم دي بون شوز كي سباس عندنا دي بون شوز كي سباس لازم نولوا كل حاجه تولي دون سون كونتكست داكور دونك الميساج تاعي هدايا راني يعني جو لو دي لهاد الناس اللي قال لك راك دير في الفتنه هذا يعني نهضر على بلادي دون مي فيديو جو بارل على بلادي داكور نهضر على بلادي قلت لكم باغ اكزومبل لو سوجي تاع لونغلي سو ني با نورمال واش راهم يخلطوا حبوا يوتيليزيوها في سبتمبر سو ني با نورمال هاد الخدمه هذه تندير على عشرات السنين وعلاه في هذاك الدياسبور ولا سلمات ما هضرش مانيش عارف انا قال لك لو برانس فلان سينيا بروجي مع هادي وعلاه لي زاكسيون تاع هاد لا سوسيتي هادي ابارتيان او ماجوريتي او روا حوايج من هذا القبيل جو فو اون كريتيك والله العظيم ديروا كريتيك واحد فيكم يدير اون كريتيك في السيستم انتيريور وهذا الميساج راهو ديستيني لهذاك البنادم على بالو بروحو شكون اون كريتيك اون فيديو كريتيك قال هذه النقطه هذه داروها لانفستيسمون سي كاتاستروفيك وعلاه عطاو كاع لي زاكسيون باغ اكزومبل الملك داهم والاخرين بويك والشعب المروكي ولا لو تريزور بوبليك ماروكان ريكوبير كو سا ماشي نورمال دير فيديو كريتيك tu ne n'oseras pas le faire تقدر تقول لي نتايا tu montres pas ton visage هذه وي حاجه واحده اخرى قلت لكم بارابور ا ما فامي ماشي بارابور انا والله العظيم ما على بالي كاع انا كيما يقول لكم الانسان اللي حاب يقابلني الله يسهل عليه يا با بروبليم مي كاين جزائريين في الجزائر راهم ينددوا يهضروا ما كاش ما شفتش انا لي سول فيديو وين تشوف الناس يهضروا حوايج نهار اللي يروحوا يديموا لي دي بيدونفيل ولا يقول لك وي والملك ومنا وعلاه حنايا وحقرونا حاجه من هذا بصح جو فو ان يوتيوبر ماروكان ولا ان جورناليست ماروكان ساكن في المروك يدير مقال يكريتيكي حاجه اون بوزيسيون دو غوفرنمون قال هذه ماشي نورمال كاع ماشي هذوك اللي تجيبوا لنا لي سيناتور ولي ديبوتي ماريونيت ناقزينهم قال هضر هذه زعما كريتيك ايمي كريتيك هكذا نو جيب لي انا فريمون واحد منكم واحد من هاد الجماعه هادوما تاع لي يوتيوبر يدير كريتيك قال وعلاه الملك شرا هاد القصر فرنسا بهاد لو بيان هدايا بدي سونتين دو مليون ولا دي ديزان دو مليون كومون كو سا سفي اسكو سي يعني منين جاو الدراهم هادو ولا هاد لو شوا تاع لا سوسيتي هادي وماشي هادي وعلاه درنا ان ابيل دوف جات كوب ويك دات حوايج من هاد القاك اون كريتيك دوك راكم فوزات اون تران نو فوندر بلي بلادكم سي لا نورفيج ولا الدنمارك وحنايا بنغلاديش حنايا وتوانسه صاري كاع العجب عندنا ولو مصر سافا با كاع سافا با وانتوما راكم لا سويس يعني لا سويس يا غيان تو فا بيان عندنا هذاك عندكم هذاك لو سوجي قلت لكم تاع لو سارا من حقكم تنددوا وتكتبوا يا با بروبليم بصح اون باراليل ايمي اون كريتيك دير كريتيك قال داروا قنطره هنا وعلاه داروا هاد القنطره هادي انو سير ريان وعلاه لو بري باغ اكزومبل تاع لو بياج لو بري تاع لي لين تي جي في كي سون اكستريمون شير لي اسكو لا كلاس موين دير لي فيديو اسكو لا كلاس موين تقدر تركب وتجيب لي بروب تقول لي نو لا كلاس موين هاد لو تي جي في ديستيني بور لي توريست ولي ماروكان كي يابيدو اوروب ماشي بور المروكي مسكين اللي ساكن داخل لو برو دو سالير تاعو ما يكفيهش دير حوايج من هذا القبيل كريتيكي كيما انايا شخصيا راني داير سور مي فيديو تقدروا نوري لكم كاين دي فيرولونت كريتيك انفير ليتا ماجور ولا القايد صالح فيرولونت c'est-à-dire je m'adresse انا شخصيا ميم جو سوي كيما يقول لكم عندي كو 7000 ابوني بصح جو مادريس جو دي سكي واش كاين في قلبي يعني الحاجه لا بوزيسيون تاعي جو دي هذه ماشي نورمال ماشي نورمال هضروا من جهه اخرى هضروا على واش صرا في الريف مشاكل صرا في الريف نو والو سيلونس بلا خيزو ماطيشا l'industrie automobile, le tourisme va bien, le Marocain va très très bien, on a de l'argent, l'investissement roule. Mais aucun mot sur la pauvreté, aucun mot sur les décisions du gouvernement ou le Parlement, aucun mot على القصر واش صار لداخل ولا حكايات اللي صار والو ما كان والو
ويتروف لو مويان قال لك عبدو السمار، وعبدو السمار راهو سب لروحو. هذاك واسمو جماعة تاع ام ال تي في هذوك سبلوا روحهم، هذوك خرجوا هربوا من البلاد، يسون مناسي هذوك سبلوا روحهم، راهم يهضروا، داروا اون شان تيليفزيون وين يهضروا، جبدوا دي دوسيي لوغ يفيز لي جون. راك بعيد عليهم باش تكومباري روحك الناس من هذا القبيل هذوما، ولا ميم ليا انا كي جو سوي تري بوتي ا كوتي دو، بعيد بالبزاف، راك بعيد بزاف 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 بزاف. دونك جو فوز انفيت قبل ما تكتبوا لي تقولوا لي راك دير في فتنه، اكتبوا لهم دي ميساج وبعثوا لي لو لين تاع لو ميساج، قولوا قولوا سكون تا دي. on a fait la réciprocité. رانا قلنا لا ميم شوز دياسبوري، وقلنا لا ميم شوز لسلماتي، وقلنا لا ميم شوز منا. ها يعني فوالا، ماشي لو ميساج هذا اللي قلنا لك بلي تو سيم لا ان قلناه لك غير ليك باسكو وجعتنا، باسكو تو نوزا توشي في حوايج اللي كي نو فون مال. قال ها جي انفويي لو ميم ميساج يسها جو تو دون لا بروف ولا دات. تلقى الميساج تاعي لا à ce niveau là نقراه. je dis effectivement يعني ils aiment des critiques envers les youtubeurs marocains، ou les youtubeurs marocains راهم داروا فيديوهات وين يكريتيك، ماشي لي سوبورتير الجيريان كوب خطونا ليكونومي الجيريان. واش دخلك انت مينيستر تسرق؟ ما يسرقوش عندكم لي جينيرو، ما يسرقوش عندكم لي مينيستر، ما سي با بوسيبل، ما تدخلش، سي امبوسيبل. الفساد كيما يقول لكم لا كوربسيون و لو فول، لا ديلابيداسيون دي دونيي بوبليك من المروك للباكستان، شوفوا سي ان تروك دو مالاد. كاع البلدان هادو بوري، فساد وتشيبا وسرقه وبوت فان، كاع كلش سو باس كوم سا، كلش سو باس كوم سا كاع في البلدان هادوما. ان مينيستر سينياتير يجي ان جروب اترونجي يجيب له ان يوت، يجيب له نساء والشامبان، سينو والله ما يسيني وشكاره تاع دراهم معاه. هذيك كاع دوك نتوما عندكم سا سباس با، سي با يا ان بروبليم، يا ان بروبليم. وعلاه لا اس ان سي اف، وعلاه الستوم دات الكونطرا هذيك الوغ كو يا دو لا كونكورونس؟ عطوني ارقام، عطوني دي تروك، اون ايميسيون دو كريتيك، ايميتي دي كريتيك. انا بور لانستون راني نشوف غير حنايا الجزائر انا نكريتيكو رواحنا، انا من بينهم. عبدو السماري يكريتيك ويدي لي بون شوز، دار اون فيديو قاستكم قال لك دو بور كي يرول، سي با بور كي يرول، سي ان الجيريان. كيما نتوما بو كومبي سور فو بوزيسيون فيزافي du Polisario du Sahara occidental. قلت لكم هذيك سي دو كومبينغ، ماشي كومبينغ، سي ميم بلو دو كومبينغ. راهم نحاولوا لي طونت دوبوي لونتون، راهم بناو دي فونداسيون. نتوما vous avez construit des fondations où vous ne voulez pas reculer، والجزائر تساند وتوقف مع البوليساريو، elle ne veut pas reculer. D'accord. Donc la diplomatie elle va échouer à ce niveau là. لازم تدخلوا من باب آخر، لازم تلقاو d'autres sujets ailleurs اللي يصرى هذاك لو رابروشمون. يعني لي دو دبلوماسي جو بارلا، ماروك والجيري، اذا يحبوا يتقاربوا من جهه اخرى، غير ينساو داك التقارب تاع لتحت. مادام يديسوندون با التقارب ما يصراش، دوك يبداو التقارب من الفوق، يبدا من وجده وهبط حتى جوسكان سارتان نيفو، غير يلحقوا يبداو يلحقوا البشار، حبس التقارب تاعي بلو تقارب. داكور. يا يو دو سون، يا يو الخيانه، يا يو كلش، كاع لي فيلم صراو، فيلم ترك ولا فيلم مصر بيغ كاع اونتر لي دو ناسيون. دونك التقارب تبدا من الفوق، وجدات المسان هذاك السيكتور من تما لازم يلقاو دي شوز ا كونستروير اون كومان و دي مان توندو ا سو دوني. والانسان قلت لكم افون دو critiquer les autres, il a qu'à donner un coup de balai devant sa propre maison, là, sa propre demeure ou là, son propre chez lui. ينقي قدام دارو ويشوف الحدبه تاعو، ومن بعد هذيك تو كريتيك، يا اوكان سوسي، مرحبا وسهلا. كما يقول لك هما دون كونستروي، سي بلو اون كريتيك. كون تو اكيليبر لي شوز، هما يولي ان ديالوج. بالك انا نكتب دي فيديو، ندير دي فيديو، نسي نديالوغي مع بالك ميم هاد المخنزيه هادوما، بالك ميم جو في شونجي دو بوزيسيون، جو مدير افيكتيفمون راهم يضربوا في بلادهم اوسي، راهم يضربوا ماشي دون لو سونس دو ديستروير اون ناسيون، يعني دون لو سونس وين يكريتيك كون سا فا با. هذه هي النقطه تاعي. داكو خوتي، جيسبر كو لا فيديو هذه عجبتكم، ولا غامني دي سوبليمون على لو سوجي هذايا، كيما يقول لكم المشاكل بين الجزائر والمروك. وجيسبر ان شاء الله على كل حال الانسان يقعد اوبتيميست، يقول لك الله يطيب القلوب ان شاء الله، وربي ان شاء الله كما يقول لكم يسهل على الامه المسلمه اجمع، ويجيب لنا الخير لقدام والخير لبلادنا ان شاء الله. والسلام عليكم.